جويسم جويسم حبيبي، اريد فلوس، اريد اروح للصالون، اريد ادق اشفي، اريد ادق حواجب، اريد اصير لك حليوه تخبل، خشمه شوية طولة، اسوي ناعم، وبعد اصير لك شاهد شاهد والله عظيم حبيبي جويسم. يوي ايه يا الله، وش تملح مخصف. اول شيء تروح هيك، واحد راح هيك وتقول انا قعد فلوس جزاء شعر علي شعر كل شعر كبرها، هاي جهال بعد بكر مو يلعبوا عليه ترفينها. وش تملح مخسف وعلي عوج ترى قلقك وعلي، وبس تحكي تفتح الحلقة تروح لامي اقلقك هسه قراعك قراعك خوش. عمي عمي جوزي ما يرضى يعطيني فلوس، ادق على حطاته اسوي عيوني كان ما تسوي لي حليوه. عمي القي الحال عمي. هو جويسم من له بنات تالي وقت يردن تاتو ما شني، هو جاسم ضال تعب علي جهال قرعته بيطسات ما شني، ضال لا يسوي شعره ومن له فلوس تردن تاتو وما شني. يرد تاتو ضل عندي بس عمي، انا اروح لعمي، هو عمي ابو المداهمات يعطيني فلوس خاطر اروح اسوي دق حواجب دق حليق اسوي خشم اصير حلو. واللي جويسم هذا اللي جسمه اللي فيه هو جويسم هم الله حسب عليه خلفه، الله ذب عليه غضب غضب، خلنا كنت اخلص منه حتى لا فتحه ولا شيء ذبه للكلاب. شباب سوينا صفحة على اليوتيوب، يومياتنا كلها موجودة، جاسم ومهند، وراح ما نبذر وياكم كلها تبذير مقاطع كلها خبله خبله والله العظيم تدللون. طب خوش بس عندوا اللايكات كم، نريد لايكات كم، كل شيء كل شيء نريد كل شيء.